حق جمعان الحارثي. لا تبغون هز قلبي ولا لا؟ احنا ماشيين، احنا ماشيين، احنا بنمشي خلاص. ايه تكفى بس وامشي. ايه 200 يلا يا جماعة. في تكريم. لحظة، عندهم الشباب. تفضل. طبعا بداية نشكر اخونا الغالي الاستاذ القدير سعود غربي على هذه المبادرة. الله يسعدك. وافي سعود غربي ابو عزام وافي. العام صار فيه طرف وعد، وسبحان الله صار فيه يخلق الله ما لا تعلمون، يعني يصير ظروف ما نعلم عنه وما نسانا، احنا نسينا ولا نسانا، الله يرفع قدره. الله يسعدك. وهذه يستاهل من مربط الهملان. الله يسعدكم. العتيبي وابو الخم علي وطويل ابو حكيم. الله يسعدكم. وهذه والله اقل ما يقدم لابو عزام. الله يسعدكم. ولو ادري عنها والله ما اخذتكم تجيبونها، انا وانتم شيء واحد. وهذه ايضا مقدمه لقناه بداية. قناة بداية يستلمونها المتسابقين كلهم، المتسابقين يستلمونها. اجل تفضلوا يا شباب، بالنيابة عنهم، بالنيابة عنهم، بالنيابة عنهم. بسم الله. الحاج ما يستقبلها لازم. يا بندر، يا بندر صالح، يا عمر. ايش؟ تعال يا بندر. خلاص خلاص وقف الصوت. والله طيب عادي، 2 3 4 شباب. يلا يا مريف يا الربع. العود منهم؟ هذه ابو جنبيه تكفى، والله هذا من وانا وراء الشاشة. تعال جاي بس عويد. اي والله تعال يا عم. شباب سووا صوت. والله تمام. تعال تعال تعال. يلا صوروا. تعال تعال. يعطيكم العافية. حلف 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 حلف. انت هم واحد يا بعد روحي. حلف الرجال. بصير عندكم هنا. رجع الربع انتبهوا. بيعطيهم سيلفي. شوف. صورة جماعية، صورة جماعية. تعال حتى انا معي جوال. صورة جماعية يلا. يستاهلون. ابو غربي لبيه. حط حسابك اجر ولا ما يحتاج؟ لا ما يحتاج. لا لا عادي يشرب. خلاص تمام. فارس امسح المقطع. يلا يا شباب نشوفكم على خير. والله يكثر خيركم. تعال يا احمد. وش الشيء اللي تبغونها؟ خلينا نطلع بها. لا يا اخي خيلك. وش ايمن؟ انا طالب واحدة ولا احمد. وين صالح؟ هذا صالح. يلا اخوي خلينا ناخذ يلا. هز قلبي صالح، هز قلبي. انت بتشايل صح؟ شيل هذه. يلا بسم الله. القصيدة اللي اعطيتك اياها. لا خلي هو ما وراك شيء.